السلام عليكم متتبعي ومتتبعات جريدة الجديدة وان. اليوم طاقم الجريدة حاضر بالضبط في أكاديمية الرجاء مرافق فريق نجم الوالدية. نخليكم مع الأجواء. حاجة السلام عليكم. بالنسبة لنا حنا فريق نجم الوالدية فريق صاعد، فريق يلا دار التكوين ديالو في شهر واحد، واستطعنا لان لهاد الساعة نلعبوا مع واحد السوالم، ودابا حاليا مع فريق الرجاء البيضاوي. والدراري الحمد لله كلشي غادي على احسن ما يرام، على المكتب ولا الدراري المسيرين ولا المدربين. وفي حد ذاته هذا الشيء كامل خاص غير واحد شوية ديال الدعم وشوية ديال الناس يكونوا يفهموا كره القدم بقات في البلاد، باقا شوية كره القدم باقا ثقيلة. هذا هو اللي باقي داير لنا واحد الاعاق. ما باقي الحمد لله الامور كاملة على احسن ما يرام، والدراري كلشي مزيانين، وحنايا غادي المجهود والكمال على مولانا، ونتمنوا التوفيق للجميع. وبالنسبة عندنا ماتشات ثاني ديال المدرسة ديال الوليدات الصغار اللي غادي يكون تا هو ان شاء الله ماتش في هذا العيد ديال رمضان، والمسيره مازال قدامنا. وهذا هو اللي كنتمناو الوليدات كاملين ان شاء الله باذن الله، لاي واحد المبتغى يتحقق للجميع. وهذه هي كره القدم، والمسيره راها مازال طويلة ان شاء الله باذن الله. والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. معكم نبيل، عضو بفريق النجم الوالدية. احنا حاليا كاينين في اكاديمية ديال الرجاء البيضاوي في اطار اجراء مباراة وديه بين نجم الوالدية والرجاء البيضاوي. كما كتشوفوا اللاعبين عاجبهم الحال، المباراة كتتم في اجواء رياضية واللاعبين عاجبهم الحال وكل شيء. كنتمنوا الافضل لنادي النجم الوالدية وديما نجم الوالدية. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا كنرحبوا بالفريق ديال نجم الوالدية، مرحبا بكم في داركم. نادي الرجاء البيبان ديالو محلولة لجميع الاندية المغربية كما نجم الوالدية كما الاندية الاخرين كاملين. اولا كنرحبوا بكم، كنتمنوا لكم رمضان مبارك سعيد عليكم وعلى الاهل ديالكم والاحباب ديالكم. السلام عليكم، معكم ياسين برجامي، عضو في فريق النجم الوالدية، و كنشكروا المدربين والمؤطرين لتعزيز هذه المبادرة اللي ما بين اللي عززت هذه الروح الرياضية ما بين الرجاء البيضاوي ونجم الوالدية. وكنتمنوا ان شاء الله هذه المبادرة هذه تكون كتجدد ديما وكتخلي ما بين كتخلي واحد الروح رياضية اللي كتعطي واحد l'énergie positive للشباب اللي طالعين دابا. ونتمنوا ان شاء الله يكون مزيد من التألق وديما نجم الوالدية. وكنشكروا جريدة الجديدة وان، وكنتمنى ان شاء الله ان هذه الاجواء تدوم علينا كل عام ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم، معك عبد المجيد إدر، الرئيس ديال الفريق ديال النادي الرياضي نجم الوالدية. احنا اليوم في اكاديمية ديال الرجاء البيضاوي. كنشكروا هاد الناس المسيرين ديال نادي الرجاء البيضاوي على الاستضافة ديالهم واللي تاحوا لهاد الوليدات هاد الفرصة هذه باش يبينوا على الكفاءة ديالهم. شكرا الصفحة ديال الجديدة وان، نشكروها على المجهودات ديالها، المتابعة ديالها والتقارير ديالها والريبورتاجات اللي كدير، هما كيكونوا شي حاجة هادفة وشي حاجة مزيانه، كنشكروها، كنطلبوا لها التوفيق ان شاء الله. هو الان عندنا تقريبا كيمارسوا تقريبا واحد 100 ديال الممارسين المنخرطين. الفريق حديث العهد تقريبا عندنا 4 اشهر، يعني هذا انجاز انك تكون عندك الا 4 اشهر في التاسيس ديالك وغادي تجي لاكاديميه الرجاء ويستضيفوك الناس ديال الرجاء وتكون عندك، وهذا الشيء كله غيكون في الصالح ديال الوليدات، استقل المواهب ديالهم واحتكاك بمدارس كروية كبرى. هادشي غادي يزيد حتى المنطقة بالنسبة للتنمية الرياضية الى جانب الفرق المتواجدة حاليا. وشكرا لجريده وان على المتابعة ديالها وعلى التنقل ديالهم وعلى الى مدينة الدار البيضاء، وشكرا. السلام عليكم، عثمان عليق لاعب نادي نجم الوالدية. شكرا للاعبين على هذه القتالية وكنشكروا المؤطرين كي تقاتلوا معنا. جينا اليوم هنايا مباراة ضد الرجاء، شكرا للدراري على هذه القتالية وكل شيء. كرهناش حنا بحال هاد الملاعب في الوالدية اللي ما كنلقاوهمش ملاعب قرب، كل شيء ما كاينش. نتمنى الخير ان شاء الله. السلام عليكم، الاسم كريم مهدي دحيم، لاعب نجم الوالدية. اليوم ضيفونا الفريق ديال الرجاء هنايا في كازابلانكا.